السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في شريف Mariage، القناة اللي كتجمع القلوب الصافية وكتفتح أبواب المعقول والحلال. اليوم معنا حلقة مميزة مختلفة شوية، فيها شي حاجة كتلمس القلب قبل ما تلمس الأذن. واش عمركم فكرتوا في الناس عايشين بعيد علينا ولكن قلبهم تعلق بالمغرب؟ واش عمركم حسيتوا ان الفرصة ديال الزواج تقدر تجي من شي بلاصة ما كنتيش متوقعها نهائيا؟ حلقة اليوم فيها قصتين حقيقيتين، قصتين ديال رجال كيفكروا في الحلال وباغيين يعيشوا الطمأنينة، ماشي غير بوحدهم ولكن مع وحده كتشبههم في نية الخير. نبداو بالقصة الاولى. السلام عليكم اخويا ولا اختي، بخير اسيدي، لاباس عليك، الحمد لله كلشي يعني كلشي بخير. معك محمد، العمر 56 سنة، جنسية مغربي، مكان فين قايم في اسبانيا، الحالة الاجتماعية مطلق بدون اولاد، تصفية شخصية جسدية، ما عندي تا بلية، ما عندي تا مرض، ما عندي تا حاجة. كاين شي بنت مطلقة بعدا من 42 لتحت، مرحبا، الله يرحم الوالدين. محمد 56 سنة، مطلق مغربي، مقيم بالديار الإسبانية وما عندوش وليدات، عايش سنوات الغربة وخدم وعرف طعم المسؤولية، ولكن كيبقى دائما يسول راسو واش ممكن نرجع نفرح من جديد؟ واش مازال كاينه شي وحده كتقلب بحال ما كنقلب انا؟ محمد اليوم جاب كل النية، كيبغي يلقى شريكة العمر تكون مطلقة، سنها 42 سنة أو أقل، بنت الناس وقلبها حي بالإيمان والرغبة في الحلال. ماشي مهم عنده فين ساكنة، مهم تكون صادقة ومقدرة نعمة الاستقرار. محمد راه ما جاش يهدر، محمد جاي يقدم فرصة ويقول أنا هنا وقلبي ما عمري سديتو، غير كنت كنتسنى شي وحدة اللي كتستاهلو. ودابا نمشيو مع العرض الثاني. السلام عليكم، بخير اخويا، لاباس عليك، الصحة مزيان، الله يجزيك بخير. بغيت نروح نحط واحد الطلب ديال الزواج مع متبع وداك الشيء. معاك حسن، الاصل ديالي من مراكش ولكن ساكن في الرباط، عندي العمل ديالي في الرباط، عندي السكن ديالي في الرباط، في عمري 42 سنة، مجوج ومطلق، ما عنديش الوليدات، الوزن ديالي 75، الطول ديالي 1.79 متر. لا انا شي بنت الناس، واخا تكون مجوجة ومطلقة ما عنديش المشكل، من 28 عام حتى 38، هادشي اللي كاين اخويا. الا كاينه شي بنت الناس وهذا، الا شي بنت الناس لا كان شي معقول وتتصلي وداك الشيء، هي اتصل بيا. لا كان شي وحده باغا تفلى وداك الشيء بلا ما اتصل. الله يجازيك بخير وسمح ليا. حسن 42 سنة، مطلق بدون اطفال، اصله مراكشي وساكن في الرباط، رجل متوازن، الطول ديالو 1.79 متر، وزنه 75 كيلو. عاش تجربه خرج منها اكثر وعيا واكثر رغبة في بناء حياة جديدة مبنية على الاحترام والتفاهم والنية الصافية. حسن كيطلب شركة تكون مطلقه في السن ما بين 28 و 38 سنة، شرط واحد كيعني ليه بزاف، تكون كتصلي وبنت الناس، بغات تعيش مع راجل كيعرف قيمة المراة وماشي باغي غير يضيع الوقت. هو ما كيتشرطش وما كيتفلسفش، فقط كيتمنى تلقاه شي وحده تستوعب الحنان والجديه اللي فيه. واش انتي من هاد السيدات اللي قلبهم باقي عامر بالامل؟ واش محمد ولا حسن ممكن يكونوا هما البداية ديال قصة جديدة في حياتك؟ شريف مارياج كيجمعنا الحلال وكيقرب القلوب ولو كانت المسافات طويلة. ما تنساوش تخليو قلوبكم وعقلكم مفتوحين، حيت يمكن الحلقة ديال اليوم تكون جاية ليك بالقدر. كتب لينا في التعاليق شنو هو العرض اللي شدك اكثر، وشنو هي المواصفات اللي كتشوفها ضرورية في شريك الحياة. دير like و partager وخلي الخير يدور، حيت يمكن تكون انتي او انت سبب في لقاء قلبين كيتسناو بعضهم من زمان. الى الحلقة الجاية من شريف مارياج، دمتم بخير والنية الصافية توصل.